بسم الله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. عسلامتكم يا جماعة، إن شاء الله تكونوا كله بخير. يوم جديد وفكرة جديدة، وإن شاء الله اليوم باش نعملوا حاجة خفيفة وكلها موجودة من مكونات الخزانة. donc خذي عندي طرف بسكوي، عندي شوية غلة فاضلة، عندي شوية زبيب وشوكولاتة بيضة، وعملت معاهم كريمة نكهة اللوز. و donc خذيت الكاس هذايا وحطيت من اللوطة رشة بالبسكوي وشوية غلة، وحطيت الكريمة وفوق منها شوية شوكولاتة بيضة وشوية زبيب وشوية جلجلان، وزينتها وتاكلوا بالشفاء. حاجة خفيفة ومزيانة، حاجة بسيطة ونفرحوا بها العائلة. وتوا قولوا لي قولكم في ال commentaire، ما تنساوش تعملوا like وتضغطوا على الجرس باش يجيكم كل جديد. وتوا نقول لكم كان استودعكم الله، الى اللقاء في فيديو اخر.